واو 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 واو، مثل الحيط. ولكن عندي سؤال في دماغ وجاوبوني عليه نتوما. في الحوار شنو كنستعملو بزاف في الحرب؟ دابا حنايا كنتحاربوا، شنو كنستعملو بزاف؟ واش كنستعملو الاسلحة اولا كنستعملو الصحه؟ واش الحرب باليدين وبالصحه ام الحرب بالكلاطه بالسلاح؟ باش جاوبوني نتوما. انا كنظن، حسبوني مهوقع، حسبوني غير كنهضر، انا انسان طونطو، انسان مهوقع كاين كنهضر. انا اللي كنعرف الحرب كنعرفو باسلحه مش باليدين او لا بالصحه. هنا السلام عليكم خويا، تبارك الله عليكم وتحياتكم كاملين. مرحبا بكم في قناتكم، قناة الياس مومو ولاد الشعب. المهم اخوتي، جبتكم واحد الفيديو اللي هو واعر بزاف. واحد يعني مواطن جزائري كانوا كيهضروا في commentaire هيدا، كيقول له حنا عندنا العسكر واعر بزاف والعسكر كيتريض بواحد الطريقة اللي قوية وصعيبه بزاف. جيت انا عملت recherche، بديت كنبقاش وبديت كنبحث على العسكر الجزائري كيفاش كيتغير وكيفاش عامل والقوه اللي عنده. المهم بحثت عليه مزيان، جبتكم يعني الفيديو على العسكر الجزائري ونتفرجوا مع بعضياتنا ونشوفوا قوة العسكر الجزائري. يعني شفتهم كتجيهم هذاك النفيسة وكيهضروا على العسكر. دخلت عملت recherche، بديت كنبقى، بديت كنبحث، دخلت جوجل، دخلت، المهم بحثت مزيان على العسكر الجزائري وشفت بعض ال vidéos اللي عجبوني بزاف ونعمل اليوم reaction، نعمل اليوم غدا الفعل. خوتي، ما عليكم تفقعوا لنا ديك ال bouton الحمراء اللي تحت وما تنساش الجرس وصل لك ديما جديد الياس مومو. شي commentaire مزيون، شي like اللي طلعنا شوية énergie. عندي الانستغرام كان ما فاتوش مزيونه حسب ديالو. بالنسبة للناس كيتفرج في اليوتيوب تلقى عندي الفيسبوك، اللي كانت في اليوتيوب كنزل الفيسبوك. المهم اخوتي، حنا ماشي كنبغيو نشعلوها بين المغرب او الجزائر، ما كنشعلوش بين المغرب والجزائر. حنا دائما كنبقاو خوت، واخا كنشوف شي commentaire ما كيعجبونيش بزاف، ولكن حنايا متسامحين مسالمين. حنايا واحد الشعب اللي مسالم، والله ما نعملوا الحقد في القلب ديالنا. الجزائر والمغرب كيبقاو خاوه خاوه. كيدخلوا بعض الناس الله يهديهم كيعملوا شي commentaire ولا ما كيعجبناش الحال، كيحسبونا بحال اللي حنايا كنبغيو نقتاروا الجزائر. لا، حنايا عندنا شخصية بوحديتنا وانتم عندكم شخصية بوحديتنا، ولكن كنبقاو خاوه خاوه، فهمتوني؟ المهم اخوتي، ندخلوا نشوفوا بلا ما نطول عليكم، نشوفوا الفيديو العسكر الجزائري. We can go. الرعب والقوة، يو يا سلام. انا كيعملوا علاش كنبغي نوقف اصاحبي. هنايا كيعملوا استعراض يعني العسكر الجزائر، القوة ما شاء الله عندهم، يعني بصراحة عندهم l'entraînement اللي هي صعيبة وقوية جدا. واو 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 واو، بالعافية ديالها بكلشي نزل عليها. رجل حديدي، والله رجل حديدي ما شاء الله. شوف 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 شوف. اي اي اي، لا لا لا، بزاف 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 بزاف، والله عندهم قوة بصراحة بزاف. يا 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 يا، اثنين. الحجرة كتنزل فوق الصدر ديالو كيهود على بالمصة. رجل حديدي. واو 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 واو. شو هذا؟ غوريلا. واو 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 واو. تجي معاه في الطريق يهزك ويسيبك. واو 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 واو. مثل الحيط. ولكن عندي سؤال في دماغ وجاوبوني عليه نتوما. في الحرب شنو كنستعملو بزاف في الحرب؟ دابا حنايا كنتحاربو، شنو كنستعملو بزاف؟ واش كنستعملو الاسلحة اولا كنستعملو الصحه؟ واش الحرب باليدين وبالصحه ام الحرب بالكلاطه بالسلاح؟ باش جاوبوني نتوما. انا كنظن حسبوني مهوقه، حسبوني غير كنهضر. انا انسان طونطو، انسان مهوق كاين كنهضر. انا اللي كنعرف الحرب كنعرفو باسلحه، مش باليدين اولا بالصحه. هنا كنشوف الجزائر عندهم استعراض، مش انا والله كنتكلم بعفويه وكنشوف، يعني عندهم استعراض مش بالاسلحه، استعراض بالصحه، بالصحة الجسم، بالقوه، صافي. ما عندهمش الاسلحة هنا، يعني خصهم شوية شوية صحة وشوية الاسلحه. يعني ملي كيكون الانسان كيتحارب، مش كيتحارب بيدو ولا بالصحه، الاسلحه. المهم جاوبوني في commentaire. زوزي مصيبة. oui oui كنتمنى ال message ديالي يوصل، ولكن يوصل صحيح، مش تبقى انا كنتكلم بعفويه ونيشان. كتهضر في الصاوية نزيد. واخا تشوفوه يعني هو عنده الشحم بزاف، ولكن ما شاء الله صحيح من الداخل. يعني الا زول الشحم العضلات ديالو غادي يتراساو وغادي يتخصصوا مرة. واو واو واو، صحاح ما شاء الله العسكر، ما شاء الله العسكر الجزائري والله عندهم l'entraînement بتاعهم، l'entraînement ديالهم صعيبة بزاف، عندهم l'entraînement صعيبة بزاف، يعني كيتريناو بواحد الطريقة اللي قوية وصعيبه. هذا اللي يشوف والله كنشوف وقيله اقوى l'entraînement، اقوى l'entraînement اللي شاف في العسكر هي الجزائر. يعني كيعملوا l'entraînement قوية. شو l'entraînement؟ يعني l'entraînement قويه، كيعملوا الحركات قويين والتداريب، وهذيك التداريب قويه. كاينه شي كلمات سبحان الله ما كيبغيوش يخرجوا لي، والله العظيم كاين شي كلمات كنجي نهضر في الفيديو ما يبغيوش يخرجوا لي بحال هكذا. كاينه التداريب، يعني اللي شفت انا العسكر، اللي شفتي انا التداريب عسكرية اللي شفتها واعرة بزاف هي هاد الجزائر. شفت العساكر اخرين، ولكن العسكر اللي شفتو كيتدرب بواحد الطريقة صعيبة بزاف، كيتدرب بطريقة عقلانيه، بطريقة جسمانيه، بطريقة عصبيه، بطريقة يعني اللي بزاف، هي الجزائر بصراحة والله العظيم. ولكن انا قلت لكم حاجة واحده، ما بينولناش هي الاسلحه، كيبينوا لنا الصحه. هنا كيوريك صاحبك ميموت خصك تهزو. ملي يموت خصك تهزو à la moto، خصك تهزو. خوتي ما شاء الله، ما شاء الله على التدريب الجزائرية والجزائر خوتنا. même الحاجة الوحيدة والاستفادة الوحيدة من هذا الفيديو هذا هو يعني العسكر الجزائري كيفاش عامل. mais ملخص للفيديو، اللي شاف الفيديو عيشوف العسكر الجزائري كيفاش عامل، يعني استفاده يعني من العسكر الجزائري كيفاش عامل وكيفاش كيعمل التدريب، كيفاش كيعمل الاستعراض، يعني الاستعراض بالجسم مش الاستعراض بالاسلحه. نطلبوا الله خير، نشوفوا الجزائر ان شاء الله في الاواخر الاخيرة يعملوا يعني l'entraînement والاستعراض بالاسلحة ان شاء الله. خوتي ما عليكم يتهودوا اتفرجوا عندنا ديك البطولة الحمراء اللي تحت تسجيل ديال الياس مومو، شي commentaire مزيان وشي like، طلعنا شوية انستغرام كما في تويتر، شحال الناس كيتفرجوا في اليوتيوب. السلام عليكم.